لكم الدراري، خديت واحد الدلاعه فيها تقريبا واحد 10 كيلو ولا 11. Apparemment طايبه d'après اللي باع ليا. اول ملاحظه، كنقسمها على جوج، كتبان لي مجوفة بحال هكذا، فهمتي؟ كنطل لداخل، كيبان لي واحد اللون صفر. ها هو غادي يبان لكم مزيان. شوف، voilà اللي دار الانتباه ديالي. Après كاين حتى هنا، ياك؟ ولكن هنا حيدتو، ها هو قطعته على اساس قلت هذه تبقى صاينه، peut-être تقدر تكون هذه مزيانه. خصني نحيد داكشي. ملي حيدتو بغيت نتيستي الدلاع، ياك؟ كيكونوا رطيطب. ها هو الدلاع عطيك، دير ليه بحال كذا، غير كيدوب لك في اليد، ياك؟ ولكن هاد الصفرة راه قاصحه، حجره حجره حجره، بحال اللي شتي ديك البونجات اللي كينشفوا، حجره ديال بصح. هاد الصفرة شتي واحد شنو هي، فيها واحد شوية الكحوليه، هذه نقطة كحلة. Donc هاد الدلاعه واحد 50 درهم كاملة مشات الزباله، هادشي دابا الزباله. انا ما نقدرش زعما ناكلها. دقتها، دقت منها واحد شويه، صراحة حلوه، ولكن الزباله. كانت دايرة بحال هكذا الصفوريه، ها باش تردوا بالكم، فهمتي؟ اش ولاو كيوكلوا الناس؟ الله اعلم اصاحبي. حجره هذه، سنانك ما يمدغوهاش. شي خبز كامل وكندور رطب من هذه باش تقطع ليا واعر. وانت الا وركت مثلا على دلاع، دلاع غا ما هو شي غير كيدخل، غير كيولي بحال هكا. هذه والو، شوف تفرشح ليا انت، يعني قاصحة حجره. Donc شي produit اللي دار هذه القضية غادي ياكلو بنادم ويمشي للسبيطار. Voilà هادشي اللي كاين الدراري، ردوا بالكم من الدلاع، الله يعاون. Surtout كنظن ما يمشيش لواحد دوك القطعات، كتباع قطعه، كاين اللي كيهتولاو فاديين في السوق، كيبيع لك نص دلاعه، ربع دلاعه. Donc attention، هذاك الشيء ما تاخذوش. خذها صاينه وحلها، لقيتي فيها شي مشكل طوعها، هذا ما كان.